يلا. وعليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام. خويا، انا كنعرفك مغربي، خصك تجلس بلادك وتحررها وتهضر عليها ماشي تتخرج خارج البلاد عاد تبقى تنبح واخا. في اللايفات. ما بقاش تخسر الهضره. اللي عرف كنعرفو راسك راجل بعدا. هو كيجلس في بلادو كيهضر واسمع عليها. اسمع، غنهضر معاك هذا الموضوع هذا. عرف براسك والمدينة ديالك كتعيش حاليا وادخل في الموضوع. علاش تا كتخرجوا خارج البلاد عاد كتبقاو تهضروا؟ قلنا لك عرف براسك. كتخرجوا خارج البلاد عاد كتبقاو واش عارف تنبحوا. شنو عرف براسك؟ ما تعرفهاش. راه انت ما غير يقدرش، كتنبح راه ما في هاد يقدرش. اللايفات. الله امي يعاون، الله جاهل. يعاون. امي جاهل، امي جاهل، امي جاهل، ما يقدرش يعرف حتى براسو. جاهل عندي تخرج من البلاد. فين كنتي انت ملي كنت كنضرب الحبس في البلاد؟ فين كنتي انت ملي كنت انا كنضرب الحبس؟ كتعرفني ولا ما كتعرفنيش؟ لا، دخل لجوجل، حاج جوجل. خص الهضرة بزاف انت. يلا سلم على محمد الخامس القمر، سلم على محمد الخامس القمر، سلم عليه، قول لي سلم عليك ياسين. ياسي الله يلا ياسي. الوحيد في التيك توك هذا اللي كيعرف يلعب لكم على الاعصاب ديالكم هو ياسين الحميني، كيلعب لكم على الاعصاب ديالكم. ما تقدروش تناقشوا، ما كتقدروش تعرفوا براسكم. كسر وزيد كسر بالخير. اللي مغربي كتب لنا واحد، اللي مغربي كتب لنا واحد. بغينا المغاربة الاخوان، بغينا المغاربة، بغينا المغاربة. يلا، واللي مغربي بالاخص يكون كيدافع على الملك ديالو كتب لنا واحد. يلا واحد. الربيع الصافي، زيد الربيع الصافي. دزي جا عندي هنا، كيبان ليا انك دزي جا عندي هنايا. الربيع الصافي ما طالبش الكاس. الربيع الصافي بلاتي نشوفوا واش دازنا هنا ولا لا. ما داش. زيد السي الربيع الصافي. يلا كسر وزيد كسر بالخير، عاود كسر بالخير. يلا يا اخوان كبسوا بارطاجيو، الله يرضي عليكم. اخ كريم الصوت ما عندكش. دابا الاخوان كتسمعني؟ اللي تحت كتسمعوه؟ السلام عليكم، انا كنسمعك. الصوت ما عندكش يا سادوني. سبحان الله، واخا. ما كنسمعش يا الاخوان، ما كنسمع والو. واش كاين شي واحد كيسمعني تحت؟ ها هو كيسمعوني، كيسمعوني. مرحبا مرحبا اخويا، مرحبا. زيد دابا كنسمعك. دابا كتسمعني، الله يحفظك. زيد اخويا. اوكي. انا من قبيل وانا كنسمعك كنت كتهضر على الزفزافي ولا بغيتي تهضر على هذه. اول حاجة غنجاوبك على هذا السؤال الاخير اللي قلتي، ولكن ما تقاطعنيش، خليك نجاوبك ومن بعد عاود حنا نتناقشوا، ممكن؟ زيد اخويا زيد. الله يحفظك. دوك 2011 تبدل الدستور والمغاربة خطروا الحكومة بيدهم. donc الشعب اللي كيخرج يطالب، يطالب للحكومة وليس للملك. الملك ملي كيهضر بحال على هاد السيدة اللي تسلقت، هذيك لا شأن لها مع الشعب، لأن إما غيهضر على ديك السيدة، إما غيهضر على شي واحد دار شي مثلا شي حاجة اللي لا دخل لها بالسياسة، كيمكن له الملك يهضر عليها. لكن الملك إذا كيف كتقول أنت غيتجاوب على الشعب، يعني كيدوز فوق الحكومة. دوك الإنسان خصو يعرف شنو خصو. المطالب اللي الشعب كيطلبها من ديك الحكومة اللي اختارها واللي النصف المغاربة ضد ليها. donc أنا براسي ضد هاد الحكومة. donc إذا غنطالبوا شي حاجة غنطالبوا بهاد الحكومة. الملك ما كيتدخلش لأن خلى حرية الاختيار والشعب أساء الاختيار. donc ما تبقاو تدخلوا الملك في أي بغينا حاجة. نسولك واحد السؤال أخي كريم. تفضل. واش الملكية عندنا في المغرب، واش عندنا ملكية مطلقة ولا عندنا ملكية رمزية بحال اسبانيا؟ عندنا ملكية مطلقة، لأن المغرب ما غيتش. لا اسمح لي، إذا كنا غنطلعوا نتناقشوا اوكي، إذا كنا في استنطاق. واصبر أخي كريم، راك قلتي عندنا ملكية مطلقة، خصني نجاوبك. لا، واش انت بغينا نبقى نتعاوطوا بحال الحمام ديال عياد؟ لا، لا، باش انا ما نبقى كنتعاوطش معاك. انا شوف، هو اسمع، نتناقشوا. هو اسمع، هو اسمع. لا، راه اسمح ما كاينش لي. الحمام ديال لا، عياد. اسمح لي، الله يخليك سي ياسين. بغيتي شوف. ننزلك، قول لي بغيتي ننزلك صح. دابا انا انت قلتي لي عندنا ملكية مطلقه، تصور معايا على انه الدستور المغربي. انا بغيت نسولك سؤال اخر، à part هاد ملكية مطلقه، شحال من حكومة تعاقبت على البلاد؟ ما عنديش محسوبين، تعاقبت حكومات. oui. حكومات، واش تغير شي حاجة في البلاد؟ نعم، تغيرت بزاف المسائل في البلاد. قول لينا خويا باش تغير. تغير بزاف البلاد. اذا غنقارن المغرب اسمح لي. اخي الكريم، وسولت السؤال. مني شوف. اسمعني. شوف. اسمعني. شوف، اسمعني، مني كتقول واحد الكلمه، بحال دابا انا غنقول لك تغيرات شي حاجة في البلاد، غنعطيك الصحه، التنمية البشريه، الحق في العيش الكريم، الحق في هاد الامور. وخليني نهضر بعدا. واسمع، قلت لك واسمع، oui وغادي نشرح لك. وصاحبي راك مشيتي كتنقز. انا ملي كنناقش معاك موضوع، قلت لك واش تغير شي حاجه، جاوبني شنو تغير direct. تغير وتغير في كذا والترتيب كذا، ولينا في ترتيب كذا، ودابا حاليا في الصحه، في التعليم، هذا هو النقاش البناء والنقاش اللي غيتصنتوا ليه الناس وغيستافدوا منك الناس. زيد الاخ الكريم، افتح المايك. اللي تغير هو انني كمواطن مغربي ما بقيتش عايش في المغرب، دابا عايش في اوروبا، ولكن خلقت انا في 67 في المغرب، وملي كنقارن المغرب، واش كاين شي حاجة اللي كتضحك؟ لانك ما كتعيش في المغرب كتضحكني. لا. لأنك لا. كتعيش في ولكن المغرب. لا، شوف، اول حاجة كاين خصو يكون اداب الحوار. ملي كيطلع شي واحد كيسبك ما كتطول معاه، ملي كيطلع شي واحد نقاش اخي الكريم، ما ادخل في الموضوع. كتعجبكش ادخل في الحال. الموضوع بلا ما تهرب على الموضوع. لا ولا اذا غادي ندخلوا في ادخل في الموضوع. الموضوع بلا ما تهرب انا لي على الموضوع. كنناقش ماشي في استنطاق. اذا غادي نحترموا النقاش، ما نحترموش ناقش ناقش، غناقش. خاص يكون المستوى عندك انك تحترم تحترم في الموضوع، اللي ادخل في معاك. الموضوع. شوف، مشكلة. لا. وراك موالف تعاطى في الحمام، موالف تعاطى في الحمام، انت موالف تعاطى مع عيالات. لحد الان انا ما سبيتكش، انت اللي كتخطى هذا الهضره. الكلام اللي كتقولوا راه سبان. ما باغيش تناقش الموضوع. علاش كي كتضحك؟ كنضحك عليك لانك انت عايش في اوروبا. اش كتقول لي انت؟ كنضحك عليك لانك انت عايش في اوروبا وكتقول لي بان المغرب تقدم. كنضحك، من حقي نضحك. واحد الانسان عايش في اوروبا، ها اهرب بن علي، اهرب اهرب، طار بغى يهرب من قبيل، بغى ينزلو من قبيل، بغى ينزلو، بغى ينزلو. تحية لك خويا نابولي، نابولي، تحياتي لك خويا العزيز، راك هنا، تحياتي لك. بغاني ينزلو هذا السيد هذا. ها تحياتي لك نابولي، ها اخي الكريم، شتو هاي. تحياتي لك خويا العزيز، شكرا لك خويا العزيز، ربي يحفظك. ما عرفتش واش تبغي نتكلم عليك ولا ما نتكلمش عليك، لانه ما عرفتش، احسن ما نتكلمش عليك. شكرا لك خويا نابولي، تحياتي لك. يلا اللي بغى يناقش مرحبا به، اللي بغى يناقش انسان محترم باغي يناقش مرحبا به. اللي بغى يناقش الموضوع كان مغربي كتب لنا واحد ونطلعوه. تصور معايا السيد ما قادرش يناقش، كيقول لك ان المغرب تغير، انت خرجتي في 68 ودابا في 2026 والمغرب تغير ما بين 68 و 2026. اش كدير في اوروبا مازال؟ اش كدير انت؟ شنو كدير عفوا في اوروبا؟ شنو كدير انت في اوروبا مادام ان المغرب تغير؟ ارجع للمغرب. ما نضحكش ولا خاصني نموت اخويا، خاصني نحزن، انا خاصني نحزن باش ما نضحكش، خاصني نحزن، خاصني انا مابقاش نهضر، خاصني نولي زنزون باش العياشي يرتاح على خاطرو. راه الانسان عايش اوروبا صاحبي، عايش اوروبا كيقول لك المغرب تغير. اللي مغربي يكتب لنا واحد الاخوان، اللي مغربي باغي يناقش قادر انه يناقش يكتب لنا واحد، ما قادرش، ما قادرينش. يلا يلا كتبوا لنا واحد، يلا شكون اللي باغي يناقش؟ شكون اللي باغي يناقش الموضوع ديالنا؟ الموضوع ديالنا هو الملك يهنئ متسلقه على اعتلائها ايفرست، قمة ايفرست. يلا يلا واحد، شكون كتب لي واحد؟ كتبوا لي السيد ياس، ياسي، ياسي، فين هو ياسي؟ ياسي، مرحبا بك خسي ياسي. غنشوفوا واش انسان محترم ولا انسان طايح في المستوى، لانه اغلبية طايحين في المستوى. الا كان انسان طايح في المستوى نطيروا القمر محمد الخميس عمرته. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم خويا ياسين. وعليكم السلام. كتسمعوني؟ كريم عندك الصداع اخويا، عرف براسك، المدينة ديالك، ودخل لك الموضوع. الصوت مقطع شوية، الصوت خويا ياسين من اوروبا، عايش في اوروبا. مرحبا سي ياسين. خويا اولا هذاك الملك ما كنعترفش به انا اصلا، كندوي على راسي، ما كنمثل حتى شي واحد، كنمثل راسي. هذاك الملك ملك على راسه ماشي ملك عليا. كتسمعني اخويا ياسين؟ الصوت عندي مقطع اخويا، على كنسمعك. connexion. كنسمعك. سمعتيني اخويا ياسين؟ هذاك ما كيمثلنيش انايا وما كيمثلش بزاف ديال الاحرار من المغرب. هذاك السيد اخو ما عرفناش اش غنديروا معاه اخويا، حنا كنقلبوا الحل كيفاش غنديروا معاه، ما بقيناش كنناقشوا في المواضيع ديالو. المواضيع ديالو بسالت، معروف شفار، معروف صهيوني، معروف يهودي، معروف قتال، معروف ارهابي، كاع المواصفات الخايبة غتلقاهم فيه اخو. خويا العزيز، ما بقاش كثر هاد الكلمات هادو، راه شكيت فيك اخويا العزيز. شكرا لك. انسان بغى يطلع محترم، مرحبا به. ما بقاش كثر لي تقول لي كا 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 كا. اخي العزيز، عندنا موضوع. تحية لك خويا نابولي، شكرا لك. اخوان، كبسوا بارطاجيو الاخوان، كبسوا بارطاجيو الاخوان. اللي مغربي كتب لنا واحد، اللي مغربي قادر انه يناقش مرحبا به، مرحبا به. اللي مغربي قادر انه يناقش كتب لنا واحد. شكون كتب لنا واحد؟ جامع بانون، جامع بانون، مرحبا، مرحبا خويا جامع بانون، مرحبا خويا جامع بانون. عرفتو انا ما شكيت فيه، ما عجبنيش. خويا نابولي، ما سولتكش قبيلات، انا نسيت صاحبي، ما سولتكش واش نقدر نتكلم عليك ولا ما نتكلمش عليك في ال live. حتى واحد الفيديو على حسابك، ولكن ما عرفتش واش تقبلوا ولا ما تقبلوش. السلام عليكم. السلام عليكم خويا ياسين، مزيان؟ وعليكم السلام، مرحبا. بارك الله فيك ودي خويا ياسين. زيد اخك. انا في المغرب اخويا، انت ما عليك والو، ولكن انا كنحمل المسؤولية لحموشي اللي خلى خوك كيعطيك. حمل لي مسؤولية، حمل لي مسؤولية، حمل لي مسؤولية. مازال قلت لك اخويا بالصورة صراحة ما كنعرفوش، ما الاخ كريم ما كنعرفوش، هداني هاد الراية ما شاء الله كدير 15 اورو، اللي هي ماشي شي حاجة اللي هي سهلة في المغرب او حتى في اوروبا. 15 اورو ماشي شي حاجة سهلة. هداني هاد العالم بصورة الشهداء، بصور ديال الشهداء الجزائريين الله يرحمهم، وهداني هاد العالم الاخر تاع فلسطين. انا مشيت باش انني نشري، ماشي مشيت باش انني نعرفو انه كيعرفني ولا شي حاجة، باش تفهموا مزيان. اخ الكريم ما قبلش مني انني نعطيه فلوس، قسما بالله الا عييت معاه، عييت باش انه ياخذ فلوس، وبقى فيا الحال، بقى فيا الحال. جيت في الطريق كامل وانا كنقول للمراة الزوجة ديالي انا بقى فيا الحال، ما حملش هكا الطريق، ما حملتهاش، انا ما نبغيش هكا. قال لي هذا cadeau، قسما بالله الا حرجني، وبغيت نخليهم لي، كنقول شنو غادي ندير في التيشيرت ان شاء الله. هاد التيشيرت ديال اللي فيه الصورة ديال الشهداء الجزائريين. شوف الدولة الجزائرية او لا الجزائر العظيمة اللي عندها شهداء، وبالتواريخ ديال الميلاد ديالهم والتواريخ ديال الوفيات ديالهم، كل واحد اش من تاريخ فاش تزاد وشحال عاش واش من وقت استشهد. شفتهم هادو كلهم شهداء الجزائر، وهادو ماشي كلهم، راه كاين الملايين، كاين المليون ونصف مليون شهيد في الجزائر. شفتوا المليون ونصف المليون شهيد في الجزائر. هادو مجرد بعض الشهداء، وتقريبا واحد 8 الناس او لا 10 الناس، 2 4 5 10 الشهداء. واحد كيضحك، اجي نضحكك حدا محمد الخامس، اجي سير حدا القمر حدا محمد الخامس. هذه بلاد الشهداء. انت يا الشماتة، سيدك ما عندوش الشهداء، كيطلع كيقول لهم الشهداء محمد الخامس والحسن الثاني. ها شوف عندهم صور ديال الشهداء وعندهم التواريخ ديال الميلاد والتواريخ ديال الاستشهاد ديالهم، باش غتعرف فقط الفرق بين دولة وبين عصابة، الفرق بين الدولة وبين العصابة. وكنشكر هاد الأخ نابولي، وراني قلتها على مستوى الفيسبوك على مستوى تيك توك، هاد الأخ هذا اللي بغى يمشي صراحة غادي تبهروا. أنا كنت كنمشي لفاميك، السوق ديال فاميك كنمشي دائما، وما عمرني طحت على هاد الرواق ديال الجزائر. هاد البلاصة هاد الأخ كريم كيفرش واحد السوق ديال فاميك في غرونديست، سوق ديال العرب معروف فاميك، كيعمر نهار السبت. ما عمرني ما طحت عليه، اليوم طحت على هاد السوق هذا ومشيت ليه، وكنتلاقى مع داك الرواق. صورت فيديو الاول والفيديو الثاني، بغيت نسول كندور هكا بغيت نسول، كيبان كيقول لي ياسين. انا قلت واقيلا شي عياشي هذا، قلت صافي دبرت عليها اليوم، اليوم قلبوني وقع ال commissariat. قال لي ياسين، بقيت كنشوف فيه، عاد مع ديك اللهجة ديال l'accent ديالو عرفتو بانه جزائري. وانا كنت باغي نشري فلوسي، ما بغاش، ما رضاش يتخلص من عندي، ما باغيش يتخلص من عندي والو. قال لي ما نتخلصش من عندك. عاد الاخ هذا باش تعرفوا الرجوله، الرجولة هذه هي الرجولة صاحبي، الرجولة عندهم في الدم. وانا حشمت، انا حشمت، انا مرقت بلاصتو، انا مرقت، بقيت كندور في السوق وبقيت دايخ، وبقيت كنقول للمراة راني دايخ، انا مابقيتش عارف هذا السيد هادشي دار معانا. حنا ما خاصني نخلصو، انا كنت كندير التجاره، خاصني نخلص هذا السيد هذا باش نرتاح، القلب ديالي يكون مرتاح. وما عرفتش واش كان باغي، ودرت عليه فيديوهات في القناة الاخرى. قال لي واحد، قال لي طلاب، ما كنطلبش انا، ما كنطلبش، انا راجل. سيد بعطيك cadeau. السلام عليكم اخ. السلام. مرحبا بك، مرحبا بك خويا العزيز. والله ما كاين، والله بك يعيشك خويا، والله ما كاين خير، والله غير تسهل اكثر، والله اي حاجة راني هنا. انا الله يحفظك خويا. ال plaisir تاعي كي شتك في فماك وحطيت روحي شباك، ما حطيتش خلاص روحي نشوفك هنا، ما حطيتش روحي خلاص، وتستاهل الله كل يحفظك خير. خويا العزيز. اقسم بالله تستاهل كل خير. الشيء اللي ديتي هذا كامل والله ما كاين شيء. الخطرة الجاية تزيد تدي plus. انت انسان راجل وانسان لا لا. حقاني، وزدت عرفتك على حقيقتك، زدت عرفتك على حقيقتك كي قابلتك face à face، لقيت فيك الريحة الرجوليه، وما شاء الله عليك، الله يعمرها دار. اخوتي ياسين هذا وانسان نعم الناس، صافي من نهار دخل ال réseau وانا نتبع فيه، la première fois تلاقيت والله رحت نجري سلمت عليه، والله انسان ما شاء الله. بارك الله فيك. والشيء اللي عطيت لك هذاك، والشيء اللي عطيت لك هذاك بلا مزيتي وبلا يكثر خيري و obligé. وتحياتي للمغاربة الاحرار اللي كيما انت، تحياتي لك، وما كاين خير، وتحتاج اي حاجة راني هنا خويا العزيز، وربي ييسر لك ان شاء الله العائله، وربي يعيش لك الوليدات، وربي يقدرك على العياشه. الله يحفظك اخويا العزيز، الله يحفظك. وتخصك حاجة خوك وهنا في ال privé اي حاجه. الله يحفظك خويا العزيز. نهضر معاك من قلبي يا خويا ياسين. بارك الله فيك، بارك الله فيك. ربي يجازيك اخويا، و bonne continuation mon frère، راني من تحت. تحياتي، شكرا لك خويا العزيز. السلام عليكم، صحة شكرا خويا. لك خويا العزيز، ربي يحفظك. صاحبي كيحشموك اصاحبي، راه ماشي المرة الاولى كتوقع ليا مع الجزائريين، وليت حتى كنحشم قسما بالله الا ماشي المرة الاولى مع الجزائريين كتوقع ليا، لانه الرجال كيعرفوا الرجال والشميت كيعرفوا الشميت. ماشي المرة الاولى صاحبي، وقعت لي مرات ومرات وكنحشم نتكلم فيها. بنادم كتمشي كتبغي تقدا وانت على نيتك وكتلاقى مع واحد جزائري، كتقلب وجهك لجهة اخرى صاحبي وما تعرفش شنو تقول. هاك ها الفلوس، راه اخوان اللي كيسكن في Grand Est، هذا اقل ما يمكن نديرو مع هذا الاخ هذا. ما اللي كيسكن في Grand Est وباغي هاد les t-shirts، باغي يتقدى، باغي، راه الاخ الكريم كيكون في السوق ديال فاميك. وانا كنت باغي، ما درت عليه فيديوهات، ما كنتش خفتو اللي يقول لي لا ولا، راك عارف راه التجارة بيع وشراء، بنادم كيبغي يكون محايد وكيبغي. السيد راه كاين في فاميك، السوق ديال فاميك يوم السبت كيفرش تما، مشيو لعندو. عنده اعلام جزائرية بصور ديال الشهداء، عنده تيشيرت كيطبع فيهم صور الشهداء الجزائريين الله يرحمهم، عندهم اعلام ديال فلسطين، free فلسطين، free free فلسطين. عنده اي حاجة بغيتوها راه كاينه عندهم. وتحياتي لكم الاخوان، ورجعوا للموضوع ديالنا الاخوان اللي هو الرئيسي، هو الملك يهنئ متسلقة نور المفضلة الاعتلاء قمة إيفرست. لماذا الملك المغربي لا ما كيتسوقش للشعب المغربي، ما عندوش اهم، ما كيعطيش اهمية للشعب المغربي، كيسمع غير اللي بغى وما كيسمع الشعب المغربي. كتبوا الاخوان اللي بغى يطلع يكتب لنا واحد، الاخوان اللي بغى يطلع يكتب واحد، اللي مغربي بغى يطلع يناقش مرحبا به. يبعث لهولندا. خويا اختي الجزائرية المحروسة، حكيمة جزائرية محروسه، تواصلي معاه، ما عرفتش واش يبعث ولا ما يبعثش، ما عرفتش، ولا كان بغى الى كاع ما يبعثش راه يبعث ليك اختي العزيزة. وتقدري انت صيفط لك ب 6 اورو ولا 10 اورو، صيفط لك في سميتو، راه 10 اورو ماشي شي حاجة، ماشي غالية باش انك تاخدي عالم ديال الجزائر بالصورة ديال الشهداء، او عالم ديال فلسطين، ولا هاد الامور هادي راه عندها قيمه. وما شاء الله التيشيرت اللي خديت عنده فيه الصور ديال الشهداء، عالم فيه صور ديال الشهداء. لا لا، كاين اخويا في فاميك في فرنسا، فاميك كاين فاميك في فرنسا. اللي بغى يطلع الاخوان المغاربه، اللي بغى يطلع يكتب لنا واحد، اللي بغى يطلع يكتب واحد، اللي بغى يطلع يكتب واحد، يكتب رقم واحد. خويا رابولي هذه عطيتها للوليد ديالي، راه خديتها انا، كبيرة عليه. تحياتي لك خويا نابولي، ربي يحفظك ان شاء الله. الله العظيم الا ديما كان لا عندنا في الجزائر اخي ياسين. Oui، عندكم شي واحد في الجزائر؟ ماشي مشكل. لا، اللي في الجزائر حاجة اخرى، ولكن اللي في اوروبا راه باش تلقى بحال هاد الشيء هكا ما كاينش. حتى عندهم الاعلام ديال، عندهم ديك الصور ديال المغرب، ولكن ما عندوش اقبال. انا لاحظت ما كاينش اقبال على الجهة ديال المغرب. دايرين واحد الجهة فيها الشهداء وصور الشهداء، وجهه اخرى اللي فيها داكشي ديال المغرب ما كاينش ما يحطوا فيها، ما عندهمش الشهداء. مشيت ضربت واحد الدويره انا ومرا، قالت لي راني شفت، قالت لي شفت داكشي ديال المغرب. قلت لها شنو شفتي في المغرب؟ قالت لي بانت لي الراية ديال المغرب. قلت له ما عندهم والو، لا عندهم الراية ديال المغرب هي اللي عندهم. شنو غيحطوا في الجهة ديال المغاربه؟ ما فيها والو، ما كاين والو. كاين واحد العالم ديال المغرب، واحد التيشيرت ديال المغرب، صافي، ما كاين والو. تجي للرواق او الجهة اللي فيها الجزائر ما شاء الله عليهم، وعندهم الزحام تبارك الله، الله يسهل عليهم، عندهم اقبال، ما كاين ماشي ما عندهم اقبال تبارك الله، الناس خدامين، الله يسهل عليهم والله يزيدهم. الناس انسان يفتخر وكيطلع بلادو في فرنسا، في وسط فرنسا كيطلع بلادو وبالشهداء ديال ابناء بلادو. تصور معايا، ها انا مغربي دابا في اوروبا، بغيت نفتخر، باش غنفتخر بصوفيا طالوني؟ يلا شنو باش غنفتخر دابا؟ وريني باش غنفتخر دابا. انا ماشي نقلب على شي تيشيرت ولا نقلب على شي drapeau ديال المغرب، شنو غيرسموا لي فيه؟ شنو يحطوا لي فيه؟ صوفيا طالوني ولا شنو يحطوا لي فيه؟ واقيلا محمد السادس، هذا السيد هذا، واقيلا هذا السيد اللي يحطوا لي فيه. يلا شنو غيديروا لي فيه باش انا ندي، باش انا نفتخر به؟ يلا شنو غيحطوا لي فيه؟ ما كاينش اصاحبي، ما كاينش ما يحطوا لي فيه. يحطوا الملك زماحي، يحطوا لي مولينيكس، يحطوا لي صوفيا طالوني، شنو غيحطوا لي؟ انا كمغربي مشيت كنسمع داك واحد الموسيقى جزائريه، درت هكا كيبان لي ال drapeau وكيبان لي الصور ديال الشهداء، قلت أوه الرب العالي شنو هذا، شنو هذا الرب العالي. دخلت كنصور، بغيت نسول، كنسمع ياسين ياسين. سبحان الله العظيم. الاخوان الرجال كيعرفوا الرجال من الاخر، باش ما نطولوش هذا الموضوع. الرجال كيعرفوا الرجال، الرجال كيعرفوا الرجال، وغنبقاو رجال وحنا ديما رجال. والاخوة ديال الجزائريين ديما غيبقاو خوتنا ولو يطرى اللي يطرى. يلا اخوان، الموضوع ديالنا الاخوان هو الملك يهني المتسلقه نور على اعتلاء قمة ايفرست. بغينا نعرفوا الاخوان، تحية لك خويا نابولي، تحياتي لك، شكرا لك. بغينا نعرفوا الاخوان لماذا ملك المغرب ما كيسمعش الابناء الشعب والمشاكل ديال الشعب المغربي. كاينين الناس عندهم ما عندهمش لا ماء لا ضوء، لا عندهم الجوع، الفقر، بزاف ديال الامور. علاش ملك المغرب ما كيتصنتش لهذا الشعب هذا وكيتصنت شي امور ولا كيسمع شي امور؟ الخبر ما سمعناش به، سمعنا به غير عند الملك. اللي مغربي يكتب لنا واحد باغي يطلع، اللي مغربي باغي يناقش الموضوع مرحبا به. ما سمعش بالحريق، ما سمعش ما كاينش قطاع المياه، ما سمعش بزاف ديال الامور، كيسمع غير بمتسلقه. قال لك خالد، خالد مرحبا بك السي خالد، خالد غنطلعوك السي خالد، خالد مرحبا بك السي خالد. تخسر هضره تلقى راسك فوق مرحبا محمد الخامس مجبد. مشى خالد، مشى السي خالد، انا ما غنطلعش للسطح، حيدت لك ستيلو. اللي مغربي مرحبا بك، كتب لنا واحد. اللي مغربي كتب لنا واحد. يلا ما يقدروش. مرحبا هشام، هشام بن قرير، هذا حر هذا. مرحبا بك خويا هشام، مرحبا بك اخي العزيز. السلام عليكم. خويا ياسين. مرحبا سي هشام. صحة عيدك، صحة عيدك. وباش ما نطولش ونخلي المساحة للمغاربة المحبين للملك. شوف خويا، احنا كنعرفوا ان الملك عمره ولا كان مع الشعب من الجانب اللي مضرورين منه باش يحس بهم. الملك كيبغي يلمع صورته، الحوايج كيما نقولوا شي انجاز ما داروش هو كيبغي يلمع الصوره. على مثال، نهار اللي كيلعب المنتخب كيخرج كيهز يدو من الشرجم وكي هشام. يدورها كره. نعم. هشام، غنقول واحد الكلمة وغادي نسكت. الحسين الشهيد قال لي انا كنسكن في ولاية بومرداس، الماء ما كانش. هضر علينا اخويا المغربي الحسين اشادي، طلب لي ال guest. اول واحد غيطلع لعندي هنايا وغتفتح لنا كاميرا وغتورينا بومرداس ما فيهاش الماء. اول واحد غنطلعو هو انت، انت جزائري، انا قبل نطلعك ما عندكش الماء في ولاية بومرداس. طلع نعطيك المساحه، طلع طلع، انا قلتها لك طلع. كمل اخويا هشام، كمل. يا خويا بارك الله فيك. احنا كنعرفوا ان الملك لما كيقول شعبية العزيز كنفسروها بواحد التفسير منطقي في المغرب، كما نقولوا كما انا الوالد مثلا كي كنكون مكحله كيقول لها وليدي غادي نتهلا فيك، وديك التهليه مفهومه باللي راه غادي نشدك نشبع فيك هراوه، نشبع فيك زرواطه. الملك محمد السادس 26 عام ديال الحكم وكيقول شعبية العزيز، ولكن راه كيطبقها على ارض الواقع. شعبية العزيز او من نهار اللي وقع الزلزال، في عوض ما يمشي يعاين المكان مشى تبرع بالدم ديالو الخانس ديالو الملوث. شعبية العزيز في الفيضانات ما تكلمش عليهم. شعبية العزيز ملكنا العزيز الهمام اللي في القمة باغي غير التفاهة. نهار اللي حقت إنجاز دنيا باطمة عطاها جوج الأوسمة. كنبغيو نتكلموا ولكن كنبغيو نخليو الفرصة للعياشة ما شاء الله، لعل وعسى نرجعوا للطريقة المثلى. بارك الله فيك. تحياتي لك خويا العزيز. تحية لك خويا العزيز. شكرا لك خويا العزيز. والله العظيم الا كنفرح ملي كندير هكا. والله الا شكرا. هذه ما عمرني ما حسيت بها كاع. انا ما عمرني ما لبست شي حاجة في يديا، ولكن الاخ الجزائري كنشكرو على الكرم ديالو. قسما بالله ما عمري يديا ما درت فيها شي حاجه، اول مرة كندير فيها شي حاجه. كنت شاب وكنت مراهق، ما عمري ما درت شي حاجة في سميتو في ال live ديالي. يلا سير سير التحق بالقمر، سير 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 التحق بالقمر. بلاتي ما بغيتوش تريحوا ياك، بغيتو ديروا البساله. يلا دير البساله دابا، دير البساله، دير عندي البساله. يلا الاخوان كبسوا وبارطاجيو، تكباس وال partage والاشتراك في القلب. عطيونا التكباس وال partage والاشتراك في القلب، تكباس وال partage والاشتراك في القلب يا اخوان. يلا الحسين رانا نستناو فيك، الحسين الجزائري من بومرداس. طلع السي الحسين الجزائري بومرداس، حسين الجزائري بومرداس، طلع ورينا بومرداس، طلع ورينا بومرداس. والله ما يطلع شي واحد مؤيد. طلع لنا انت اللي باغي الماء في بومرداس، نجيبو لك الماء في بومرداس. يلا الحسين بومرداس، واش بغيتي الماء ولا ما بغيتيش؟ الحسين بومرداس، الحسين الجزائري من بومرداس. قلتي لي ياسين تكلم علينا، اطلع السي الحسين راني نستنى فيك. الحسين الله يرضي عليك، والحسين والحسين طلع طلع اطلع الحسين طلع. بومرداس ما قادرش يطلع، تصور معايا باغي الماء وما قادرش يطلع يتكلم عن الماء لانه مغربي. لانه مروكي يا اخوان، ما قادرش يطلع، مغربي والله الا مغربي والله ما قادرش يطلع. اللي بغى يطلع على الاخوان مرحبا به. غنطلع من الطرف دابا حي التعاليق. جزائري ما طلبوش ال guest اخوتي الجزائريين، طلعنا قبيلة داك الاخ الجزائري نابولي باش نشكروه والناس يعرفوه. اللي بغى من هولندا من بلجيكا يتواصل معاه في الخاص، يتواصل معاه في الخاص. الشاش طلعنا الاخ الجزائري باش الناس يعرفوه. كاين ناس باغي واحد يدير واحد ال commande، باغي واحد تيشيرت، باغي شي حاجة يدير عنده commande، الله يسير عليه، الله يسير عليه. انسان جزائري محترم وانسان معطاء. يلا شكون قال نطلعوا شي واحد مغربي؟ شكون قال زيد هكا نطلعوك انت الاول السيكا. مرحبا. نزل طار القمر. زيد ارنا واحد اخر عاوتاني. زيد كسله بالخير وعاود كسل. يلا محمد، السلام عليكم محمد. محمد محمد كياكل مسكين. ما كاينش شي واحد قادر انه يلا عطيونا شي واحد، واش كاين شي واحد ولا ما كاين والو؟ والموضوع ديالنا هو.